صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايره الاحوال؟ شكون اللي منكم كيصوم 6 ايام ديال شوال؟ انا يلا صمت النهار الاول والنهار الثاني، واليوم صبحت نسيت وانا نشرب الماء. لا يا ربي كليت شي حاجه. بون بغيف، اليوم جيت نشارك معكم واحد 3 ديال العناصر اللي كيكونوا مهمين عندي انا في الفطور شخصيا. كنبغي الزيتون، وكنبغي لو بور دو كاكاوات، بور داراشيد، ولا كونفيتور، و با نابورت كيل كونفيتور. كنبغي سورتو لا كونفيتور ديال المشماش. الوغ غادي نوريكم واحد الطريقه اللي كندير بها الزيتون في عوض ما ناكلو غير بالطريقه العاديه، نحيد ليه العظام وناكلو هكا مع خبيز. كندير ليه واحد لا اون فاريانت. هو هاد لا فاريانت الي اكزيست، سميتها بحال كيقولوا لها سي لو كافيار دوليف نوار، كتسمى لا تابوناد ان فرونسي. بون انا غنوريكم المكونات والطريقه كيفاش كنصوبوهم. داكوغ، عندي هنايا الزيتون، وعندي الكاوكاو، وعندي المشماش. هادو واحد 3 ديال لي زيليمون اللي كنبغي نحطهم في الفطور، سورتو ملي كنكون دايره اون بريوش ولا الحرشه. كيجيو زوينين هاد لي زيليمون هادو مع الحرشه ومع لا بريوش. انا غادي نطحنهم وغادي نوريكم لو ريزولطا فينال ديالهم كيفاش كيكون. بون المشماش راه كندير به كونفيتور تاع المشماش، والكاوكاو كندير به داك le beurre de cacahuète. والزيتون كندير به اون طابوناد دوليف نوار. خليكم معايا وغادي نوريكم كيفاش غادي نصوبهم.
ثلاثه ديال المكونات اللي كنبغيهم يكونوا موجودين عندي في الطبله ديال الفطور. وكيف ما قلت لكم كيتوالموا مع القراشل، مع البغيوش، مع الحرشه سورتو، حتى هي كيجيو زوين. La dernière fois, وريتكم واحد une brosse séchoir que j'ai reçue وقلت لكم بلي on va l'essayer ensemble. اليوم je vais l'essayer avec vous غير باش نعطيكم le compte rendu ديالها. المهم انا je l'ai déjà essayé sincèrement بوحديتي. c'est une bonne brosse الصراحه. je suis surprise باش هاد لا بروس بهاد لا كاليتي هادي وبهاد l'efficacité. alors انا غادي نصور لكم لامبالاج ونعطيكم لي كوردوني ديال لو سيت فين تقدروا تمشيو تشريوها. كديري جو بونس 399 درهم بلس 20 درهم ديال لا ليفريزون. ولكن صراحه هي افيكاس. الناس اللي اللي ما عندهمش بزاف مع السيشوار ولا بروس اللي كيبغيو يديروا غير لا بروس بوحدها. انا عندي ان بروبليم مع كتفي. سي بور سا كو ما كنقدرش نبقى هازه السيشوار ولا بروس. هذا جو بريفير تكون عندي غير هذيك اللي تري زعما سهله عليا ما كتعذبنيش بزاف وكتنشف ليا شعري تقريبا في شي واحد 10 دقائق ما كاملاش شعري كله نشف. سانسيرمون زوينه. بون ها هو شعري بعد ما صوبتو بهاد لاباس هادي فريمون عجبتني بزاف الصراحه. عندها لا ميم كاليتي كو هذيك اللي عندي في امريكا سانسيرمون. غير سي لو نو كي ديفيرون مي هي زوينه بزاف عجبتني. كتصوب الشعر زوين. انا غنخلي لكم لي رونسينيومون ديال كيفاش كومون لاشتي اون لين هنايا في المغرب بيان سور. ولا ليفريزون سو في لا جورني ميم. بون je suis contente de mon achat et c'est tout. شوفوا شعري كي صوبتو لي زوين بلا عذاب بلا والو. 10 مينوت شعري تصوب. وحتى انا راه عندي شعر خفيف سنه حمر غادي تصور عندي 10 مينوت. بون هذا هو لامبالاج. لي كوردوني غادي نخليهم لكم في لا بار دانفو. وهذه هي لا بروس. والله العظيم الا افيكاس فريمون افيكاس صراحه. شوف شحال كبيره كتنشف الشعر دغيا وكتنشفو مزيان. دابا غادي ندوز نوريكم الطريقه اللي كنغسل بها غيدوات ديالي.
غادي نوريكم الطريقه اللي كنرجع بها بلوطو الريدوات ديالي لبلاصتهم بلا ما يكونوا مكمشين بلا والو، وهو انا كنغسلهم في الماكينه ديال الصابون و تو دو سويت ابري كنرجع لهم لي كروشي وكنعلقهم في الشرجم وكينشفوا سور بلاص، ما كنديهم لا سطح لا عند ديغريساج، ما كنحددهم، ما كندير لهم حتى شي حاجه في الشرجم ديالهم. كنرجعهم سور بلاص منين يلاه كنخرجهم من لا ماشين وكينشفوا مزيان بلا تكماش بلا والو. بعد ما غسلتهم هانتوما شوفوا ما كيقطعوا ما والو. دونك بوغ لي جون اللي ما كيبغيوش يحددوا لي ريدو وداكشي، هذه هي لا ميور فاصون باش لي ريدو ديالكم تعلقوهم ما مكمشينش. كيف ما كان لو ريدو، كان لو ريدو خفيف ما كيتكمش، كان حتى لو ريدو ثقيل حتى هو كنقدروا نعلقوه جوست ابري ما نصبنوه. سي سور يفو ساسوري بانه لو ريدو ما كيقطعش. ايوا هادشي اللي كاين. اغتنمت الفرصه هنايا وبدلت حتى لو كوفرلي، لان كنبدلو انا من شهر لشهر، وهذا هو المنظر ديال لا شامبر كوشي بعد ما بدلت ليها بعد ما غسلت الريدوات وبدلت الفراش شي شويه جوست بوغ رافريشير. نتمنى يكون هذا الفيديو ديال اليوم عجبكم، ونتلاقى معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.